يا عمري ما ألعب. الله اكبر. الله. يا عمري ما ألعب. دملوا دم يا زلمه. وليك مين هاد؟ يعطيك الف عافية. عارف انه انت هلا كمان قلت انه انا متت وانا كذلك، بس قلت لحالي رح اجرب حظي. وشوفوا لي كم kill معي، 14 kill وضد 3 سكوادات، وشوفوا شو رح يصير. وبس استمتعوا. ولي انا شلون عايش يا جماعة؟ وهلا شوفوا لي التكتيك بال nade، شوفوا انه انا بزت nade وبش، هاي خطة بستخدمها على طول. على السريع رجعت. والله رجعت. وليه؟ شلون عايش انا؟ اقسم بالله هي لقطة، اقسم بالله لازم فوت فيها اقوى. شوفها. ولا تنزل فوق اذا بدك، يعني شيء ما تقول بعرفني. عرفني والله يا ساحر. لا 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 لا. يا عمي. ريبني. بدك تعيش، بدك تعيش، خايف على روحك يا حمزاوي. يا زلمه شفت؟ بدك تعيش. ايش؟ اسلخ لي يا نقفل. شباب هذا اللاعب تمسك اليوم بي خلاص خلاص اسطوره يا ولد. تعال يا شامي. بوها. ولي شنو هاي؟ عاشت سوريا حجي، عاشت عاشت عاشت. اخ اخ حبيبي أخ كفو عليك أخ. يا عمري عمري والله حبيبي. كفو يا ابن الوسخة. ايه شو شو لك؟ يا اخي مشان الله ليش هيك بدك تنزل بنص بوشنكي لا لا تعالجني لا وروح؟ لا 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 لا، مين هدول؟ ماكلارن يا حمزاوي، انا ما بقدر ما بقدر حمزاوي. روح لازم عليك يا اخي، روح عليك. بس لشيله بس هدول. وليت حصلت، شفتوا على اليسار؟ والله خريوا علي يا حب. عن جد انا بعتذر منك حمزاوي انه ما راح احسن اعالجك. ما بيأثر عادي. سامحني اذا متت. لا والله. يلا ابلع حصار يلا. ولك يا عمري ما ألعب. الله اكبر. الله يا عمري ما ألعب. دملوا دم يا زلمه. بشرب قهوة. الله طعمنا الكديب. مصنفين توب 1. ايش بتكتب؟ نشرب قهوة والله لعيبة. قسم بالله كثير لعيبة. ايش يا جماعة الخير، ping 200 200 ping 114، متخيلين كل هاللعب ping 114؟ يا لطيف يا يا شيخ انت اسطورة يا شيخ، روح ريف. لك اعطوني حيك للجو يا جماعة، بدي حيك يا جماعة الخير. الزلمة ما ريبني عشان يشيلوني ويخليني لوتن بكل من حشرة قوية. قدامي squad، صوت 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 صوت. وليه؟ يا رب هيك squad. الله، بشوا علي، خروا علي. هي ماكلارنتون، هي لا هي هي شل. بشو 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 يا حمزاوي. لقيت لقيت. ولي لك يلا. شالوني والله يا صاحب، مش الحال. يا عمري. حجي اذا دمجتوني مو يعني انكم تشيلوني. حبيبي ها ها. نور جيمر ممكن حبيت تحذف اللعبة لانه وينك؟ وجهني رسالة للعبة. هاي شنو هاي ماتوا. حبيبي خلاص ما في داعي تلعب ببجي اساسا. وردة وردة انت هذا ال YouTuber. لازم بتحبوني ولا لا؟ تعالوا live كبسولي يا عمري، تعالوا. هذا معه مصاري، تعال دعم عمري، معه موميا هاد. تعال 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 حبيبي تعال حبيبي تعال حبيبي تعال بسنا حبيبي. Mark the location. حساسيكم اعدادات $100، نعطيكم حساسيكم واعدادات، لاني بصراحة يعني شايفين اللعب. ليش صار عندي lag؟ الطيارة شالك. حمزة اعطيني تحدي على السريع مشان اروح شلك اياها. سيارة. يا الله ما لعبك. ولي فين؟ الله اكبر يا عمري على هزيمة. خدو يلا بشو خدوا علي. نعم شنو هاي؟ اذا انتوا زي انزلوا لك نور اللي قبل شات الفيا لا تعالوا انزلوا. يلا بجراح نزلوا. يلا تستطيع. صار عندك حجي؟ كلهم بشوا على 4 سكوادات، يعطيك العافية. تريد تثبت لنا التاريخ شيلهم. يلا number 4 here، number 4. finish finish. نزل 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 نزل. واي finish صاحبه مثل الحمار. خليها في طيبة قلبك اثنين. شوف شوف شلون ما يدمج، شوف شوف. اطلعوا اطلعوا اطلعوا. الو اكل. الو الو الو. بتحبني؟ بتحبوني؟ كيف ما بلا؟ يعني ليش عم تعمل صوتك صوت بنات؟ طيب من وجه ثاني. طيب ليش عم تعمل؟ بالله بالله خليني. انت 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 شو اسمه؟ شوفي متو؟ ايوه يا عمري ما لعبك شلون؟ ولك عمري ولك الو عمري، مشكور يا حبيبي القلب. بالعالم بتواجهها بالمشفى. ولي ولي قل اعوذ برب الناس. ولي اكلنا خرا. كلهم بدرات. هذول ابني هذول ابني. عبدهم رح تنغدر يا حبيبي. رح تنغدر من هنيك. ها زين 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 زين. التعلق يا عمري. نوك. هي قائد طيارة حجيب الجيبة. ولي بدي اروح افنش هداك عمي يعالجوه ولا عالجوه؟ لعيب فوقك خطير. ولك امعط. يا شو هاي؟ أسطورة. هاي شنو هاي؟ يسر دينك يا شيخ. شو هاد؟ لك شو هاد؟ هذا اقوى لاعب في العالم يا اخي. صوت ولك صوت. هدول لقطة قوية من عندك من حمزاوي. حبي رشوني درزوني درز، رح ابعث لك اياه. okay يلا وقفها، هاي مليون مشاهدة. okay درزوني بالسيارة، عرفت؟ قدامي قدام. يا صوت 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 صوت. squad كامل. يلا لك روح فظيع. دي. ولي squad. ولي شنو هاي؟ يا عمري ايش سدين. حيك بيسان. شوف هذا. What? اوف. أوه، لا يفوت. هذا؟ شايف ايش يا هيك bro؟ ال lag كله؟ كيف ال donation bro؟ بالله عليك ما فوت فوت هيبة. فوت. طيب. وحش. لا لينا اسمح لي شتينا. ليش هيك لعبي بطيء؟ في واحد بوشي شقني يا اخي شباب. ولي بش علي. قولي قولي ب 90. قل اعوذ برب الناس. شوف لي هالراس. صار فوق الحمار. يا السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون بتحبوا تموتوا؟ على السريع ولا على البطيء؟ يلا تعال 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 تعال، شو بنحب نموت. يلا نط نط ولك. والله لشقك انت وصاحبك. اللي بعده ولك. لا والله لشقكم، والله لشقكم. ريح حاله ريح حاله. خر عليك. يسعد دينك. بدك ريح حاله ها؟ Easy، غير طاوة ما شايله. لا لا تبع ال game، game كامل لا تبعه. يا الله خطير. خلصة. يلعب يلعب. الله اكبر. يا اخي شو انا؟ أكبر. شو انا؟ الله اكبر، الله اكبر. شوفوا ايدي يا شباب، ولا عم يرشفوا. ولك عمر التكبيسة قربنا 300,000. قدامي صوت. لك هي شنو؟ والله ما بعرف كيف تواجهه. والله يا بروك هيك شخص ما بتواجه. والله كثير صعب هذا اللاعب. هدول اصعب اللاعبين في PUBG Mobile من الاخر وربي. وليه الندى؟ والله يا صاحبي game كله هيك شخص خريج. صعب يتواجه. شو صار معه عم يفتح الندات ويسكرها؟ خرايا عليه. ما عرفني يا بروك. شو هاد؟ أغنية. خطير المجتمع. يلا بشوا بشوا، انا دمي طلقة يا جماعة الخير، بشوا. بدبلة. شو ال damage؟ طيب نط. دخيل الله. اعطنا السر، اعطنا السر يا نور من الاخير. ولي واي لف له، عمل له هال ground. Our vehicle شو هال aim؟ is والله smoking. كفو لا aim. لا لا لا. احا. ولك مين بدك؟ مين انت لتبيك يا علي؟ زلمه. قولي squad. وين كان في، وين كان؟ ما في رحمة بنوب. هي وحدة. والله اخترعت. موجود ابرا. قدامي squad so. يا يا ياب يا ياب، شنو هاي؟ خالصين على السريع على السريع، squad غيره بسرعة يا نور. ولي عليكم السلام. بدنا نلحق 40 كيلو التحدي. قد ايه 50 شو 40 نسيت. ولي lag، وربي lag. Okay. رح ضل هون. ولي تعال. وليه؟ تعال. خلصي. اسمع، صار معي 18. قد ايه انت كم kill معك؟ كتروني حيك على. لا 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 لا. تعال. انت ما بحكي، مركز. اي شنو؟ ايوه. شوف النت. صوت. ولي easy easy. هي صار معي 4 kill زيادة. وين هون؟ بس علي squad. بدي يعطيني ال kill الحمار. ولي بشت علي بس راح مزاوي. بدي لي بالرحمة. في ام وراي وربي. لك على خيالي، ارحب زيرو. صوت. قولي سلام. خالصي. قولي شنو هاي؟ وهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم. وانا بشكل يومي عم بطلع live على تيك توك الساعة 8 بتوقيت السعودية، واحيانا عم بطلع live تاني هذا اضافي، بس انا توقيت النظامي يوميا الساعة 8 بتوقيت السعودية على صفحتي على التيك توك مثل ما شايفين هي بالشاشة. عندي 780 الف زائد. هاللي بده حساسيتي او تطبيق بشغل لك ال 120 frame على جوالك بتلاقيهم هون مثل ما شايفين في bio القناة. وبس، سلام عليكم.